الطباع متشابهة إلى أقصى حد. ولما اجيت يعني هي قبل ما ازور مصر، بس لما اجيت لا لقيت، قلت لك يمكن انه انا ما شعرت بغربه. يعني بطلع من بلد لبلد، اي واحد بيطلع من بلد لبلد بيشعر بالغربة. انا طلعت كاني طالع من محطة موقف لمحطه ثانية.